سلام سلام خياتي، الفيديو اللي فات عطيت لكم وصفه les fonds de tarte. في الفيديو تاع اليوم تكمله الفيديو اللي فات، وهي وصفه الكريمة crème pâtissière اقتصادية بدون بيض، وتجي خفيفة وبنينه وحكمه روحها واكدولي على البنه. المقادير بالتفصيل تصيبوهم في صندوق الوصف. في كاسرونه نديرو 3 كيسان حليب، 4 مغارف عشاء تاع السكر، تقدري تروحي حتى ل5، 2 تاع المايزينا، 1 فرينه. نخلطوهم على البارد من قبل ما ندوهم فوق النار، نحطوهم فوق النار على النار مهيله حتى يعقد الخليط. بعد نزيدو لهم غرفة قهوة la vanille ومغرفه كبيرة مارغرين، نخلطو مليح حتى تذوب كاع هذيك المارغرين. خلوها تبرد، نغطوها en contact papier film. كي تبرد نزيدو لها 4 مغارف شونتيي ونطلعوها bien حتى تحصلوا على كريمة خفيفة وحكمه روحها. وتشكيل ال tarte يكون على حسب ذوقك. انا كاين حبات زينتهم بالفريزه وحبات بالفواكه مشكلة. الى هنا. الى عجبك الفيديو ما تبخليش عليا بهذاك ال j'aime اختي العزيزة. الى فيديو قادم ان شاء الله.